هذا اللي ما وقفت وياي، واللي الشركة اللي ما وقفت وياي، واذا صار علي شيء، اني ما مستعدة اخسر كرامتي والله على مود هوية نقابة وعلى مود الفن وخاف بعد ما حد يشغلني. لا، كرامتي فوق كل شيء. اني عاملتوني معاملة المذنبه فوق حقي، فوق حقي. لكم عيني ماكو حتى الاجور اللي اول بارحه اسالها يقولوا لي لا، ورا قرار النقابه، يلا نعود. سمعت اخوان، هذا جزء من اللي كشفته ساره. زين اخوان، اذا هي ممثلة وتتعرض الى الابتزاز والتحرش، ايش راح نترجى من هذا المسلسل اللي راح يعرضوه للعائلات العراقية؟ يعني شنو الحكمة مثلا من عندها؟ وشنو الدرس اللي راح نتعلمه من هذا المسلسل وغيره من المسلسلات؟